ويا صباح الخير. حبيت اليوم صبحكن معي بسمسم. سمسم هلا هذا نزيل جديد عنا، جابه مروان وكتير كتير حلو مهضوم، عمره 4 شهور. هون بعد ما شربت قهوتي ولعبت مع سمسم وفطرت، حبيت أقوم نظف البيت. مثل ما شايفين بلشت بالشبابيك كونه اليوم طالعة الشمس عنا. هلا هي هلا طالعة، بس بعد شوي حتصير غيم، يعني حترجع تنزل المطر، فقلت استغل الوقت ونظف الشبابيك. شايفين الشجر شو حلو لونهم. وهلا صار التنظيف من جوا، بدي نظف البيت. بلشنا بالكنبايات، نزلت كل شي على الكنبايات وعم بسحب الغبرة. وهلا هيك صارت الكنباية جاهزة، نظفتها ولمعتها يعني قطعة مرطبة بالمي. وهلا بدي ارجع رتبها مثل ما كانت. هيك خلص الكنباية. وهلا نزلت هدول المخدات، كنت رافعتهم لانه بلش البرد عنا، برد لا يحتمل بصراحة. ايه والله. وهلا هيك خالصة الكنباية، ترتيب مع مسح ومع شفط غبرة. وهلا صار دور اني اشفط الارض بالمكنسة. شايفين كيف؟ هلا هون مثل ما شفتوا عم بشفط الارض. كونه ايدي بالبيت يعني على طول بنظفه، هذا ما انه كتير كتير وسخ يعني، بس انه يعني الروتين هذا اليومي لازم لابد منه. هلا هون بدي امسح الطاولة كمان ملمعة، لانه كلها غبرة من الشباك بتجي بس افتح الشباك. هذا كمان غسلته ونظفته وهلا رجعته على الطاولة. وهي الاكسسوارات لابد ولا غنى عنها، لازم نحطها. وهيك صار جاهز الصالون. شايفين كيف طلع؟ جو شتوي. وهلا جبت كاسة عصير اشربها وارتاح شوي. انا اجتني رسالة انه طلبيتي وصلت وبدهم يحطوا لي اياها جنب الباب، وهلا بدي استلمها وانتو معي. وهي هي الطلبية. طبعا هن رنوا الباب كمان بعد ما بعتوا لي رسالة انه وصلت الطلبية. وهلا بنفتحها مع بعض وبنشوف شو طالبة. هي هي الطلبية. أنا طبعا غير إنه هي الطلبية أني طلبتها، أنا بدي بلش شغل بهي الشركة. فيها جميع المواد تجميل ومواد صحية وأعشاب وزيوت. أنا طلبت زيت السمك أول علبة، والثانية بخاخ، هي هي بخاخ للوجه بتعطي انعاش للبشرة ورطوبة. وهذا حب زيت السمك، وهذا highlighter بيخفي العيوب بالوجه والسواد تحت العين. وبعتولي ورقة شكر إنه أنا طلبت من عندهم المنتجات. وهي الكتالوج إذا أنا حابة أوصي أو حدا من أصدقائي حابب يوصي من طريق الكتالوج، وفي عروضات وفي تنزيلات عليه. وهيك كان الروتين لليوم والتنظيف، وصبحتكم بسمسم الضيف الجديد اللي صار عنا بالبيت. إن شاء الله يعجبكم الفيديو. bye bye.